واستخداماته والتقويم النفي والاستفهام وكل الحاجات اللي هناخدها دلوقتي. زمن الماضي التام زمن مهم جدا قوي، من أولى ثانوي وفي تانية ثانوي وفي تالتة ثانوي، بيجي على حد شاذ على قصة كتير جدا جدا، بتيجي مسألة منه مهمة جدا جدا قوي في الامتحان. زمن الماضي التام هو زمن الماضي التام. زمن الماضي التام ذا باست بيرفكت بيكون من هذا تصريف تالت للفعل. ثانية واحدة بس نراجع بس نراجع حاجة صغيرة. أنا عارف إن الفعل ده تصريفات، تصريف أول، تصريف تاني، تصريف تالت. فهمني. كلمة رايت رود ريتن، تصريف أول، تصريف تاني، تصريف تالت. التصريف الأول ده بيبقى مضارع بسيط. ركز معايا بقى. التصريف التاني ده بيبقى ماضي بسيط. التصريف التالت ده بيبقى تام. دايما بيكون قبليه فعل مساعد. مثلا زي كلمة بلاي، التصريف التاني بتاعها بلاي. تالت بلاي. التاني شبه التالت ما تقلقش. التالت دايما بيكون قبليه فعل مساعد عشان اقدر افرق بين ماضي ومضارع تام ومستقبل تام على حسب الزمن. التصريف التاني للفعل ده بيكون ماضي بسيط، التصريف الأول بيكون مضارع بسيط. يبقى أنا عارف بس بارتسم والتصريف التالت للفعل ده بيكون تام، والكلام ماضي تام فهذا بس بارتسم التصريف التالت للفعل. هذا بيجي مع الفعل كله. هي وشي وإت وزي ويو الاسم الجامع subject ذات هذا بس بارتسم. هذه الجملة لما أقول لك شي هاد ما خدش الجملة. المهم علينا she had studied homework. هي بتذاكر الرواية. الجملة دي زمن الماضي التام. had زي الصيغة بتاعت الفعل بتاع كلمة الصدي والفعل she had studied homework. جملة زمن الماضي التام. أنا في النفي سهلة وبسيطة خالص جدا. معايا دي كلمة had. had فعل مساعد. had يعني فعل مساعد، يعني في النفي حط جنبها كلمة نقط. في السؤال هستخدم هاد كفعل مساعد، كنت عامل سؤال استفهام وممكن اعمل سؤال معنى هل. هاد هنا جاي كفعل مساعد. انا بركز قوي على منبه ان كلمه هاد جاي بعدها تصريف تالت للفعل، لان هاد لو جاي بعدها نون مش هتبقى تصريف، مش هيبقى كلام ماضي تام، هيبقى ماضي بسيط. لما اقول لك شي هاد عقار، الجمله دي ماضي بسيط جاي بعد هاد نون، هي معاها عربيه. الجمله دي تزن الماضي البسيط، ساعتها انا في النفي مش هستخدم كلمه هاد دي جايه كفعل اساسي مش جايه كفعل مساعد، وساعتها هجيب في النفي وفي الاستفهام هجيب فعل مساعد من بره مش فعل مساعد من الجمله. هنا هي كفعل اساسي بمعنى ملك. شي حاجه كار، ساعتها تبقى النفي بتاعها didn't، الجمله ماضي بسيط يقول شي didn't يبقى ده المصدر have كار. لان في الماضي البسيط انا في didn't وفي السؤال في الاستفهام بجيب did بجيب فعل مساعد من بره، انما جاي بعد هنا هي تصريف تالت لفعل بس مرتسم، فهنا جايه كفعل مساعد. فانا لما هنفيها بشي حادث، هنقول شي حادث تستدي homework. شي حادث studied homework. انا في النفي حطيت نقطه جنب الفعل المساعد من كلمه هاد، وفي الاستفهام عايز اعمل سؤال هستخدم هاد كفعل مساعد. هستخدم الهاد كفعل مساعد، لا سؤال معنى هل، ده سؤال معنى هل شي studied homework. ده سؤال بمعنى هل هي عملت اللي هي ذاكرت الواجب؟ ست هنقول يس شي هاد او شي هاد. ممكن اعمل سؤال تاني بعد الاستفهام، وبعدين الاستفهام هيجيب فعل المساعد هنا اللي هو هنا هاد. هنقول what had she studied. جبت كلمة هاد بعد هاد دي تصرف تالت للفعل. معناها نعرف طلع دلوقتي تكوين زمن الماضي التام في صيغة التكوين وفي صيغة النفي في صيغة الاستفهام أو في صيغة المبنى المجهول. شي هاد studied homework. دي مثلا كلمة homework had been studied
هير. دلوقتي حاول تقول دلوقتي بصيغة المبني المجهول. طلع منها قاعدة. احنا عارفين ان اي فعل في زمن المبني المجهول بيكون فيها تصريف ثالث للفعل، اللي هو هنا الصدي تصريف ثالث للفعل. جاب هنا هومورك ايه مفعول في الاول، المفعول في اول الجمله. وباي هير ضمير المفعول باي الفاعل. طب دلوقتي انا عايز افرق بين كل زمن منها بكلام ماضي تام هاد بي. فانا قاعده المبني المجهول لزمن الماضي التام للمفعول هاد بي زي تصريف ثالث للفعل بس بارتيسيبل. قاعده المبني المجهول لزمن الماضي التام المفعول هاد بي زي بس بارتيسيبل. مبني المجهول لزمن الماضي التام. واحدة واحدة بس كده. دلوقتي خدت زمن الماضي التام، خدته في التكوين، خدته في النفي، خدته في الاستفهام، خدته في زمن المبني المجهول. She had studied homework. She hadn't studied homework. في النفي حطيت كلمة وان قدرت افرق دلوقتي بعد كلمة هاد اللي بعدها نون اسم انا ملك ده زمن غير زمن اللي يجي على تصريف ثالث للفعل، وانا عارف يعني تصريف ثالث للفعل، تصريف اول، تصريف ثاني، تصريف ثالث وشرحتهم. عملت سؤال معنى هاد شي ستادي homework. ممكن اعمل سؤال استفهام بعد استفهام هي فين مساعدة في الجملة هاد وات هاد شي ستادي. قد قاعدة المبني المجهول لزمن الماضي التام المفعول هاد بين بس مرتزون. من عندي حاجات أساسية تصريف الفعل هاد بين المفعول في أول الجملة. في مشكلة زمن الماضي التام